مونتاج هو من يخدم ستاتيك مونتي دي درنا مونتاج خاصك غتشوف لي باكي ديال دي ا سي بي واش مانستالين ولا وي راه تلونسا لونجستخومون لونسا لونجستخومون راه البروف ديمارا لونجستخومون وي داكور دونك دابا كيفاش غادي نانستاليو كيفاش غادي نفيريفيو بعدا الباكيج واش مانستالي كنديرو rpm moins q dhcp الباكيج dhcp is not installed دونك ما مانستاليش خاصنا نانستاليو يعني كيفاش كنانستاليو كنديرو rpm moins ivh rpm moins ivh dhcp تيري هنا خاصنا نعطيو الشوم دونك حنا شنو غنديرو cd slash mnt slash ldvd ls cd package وعاد باش غادي نديرو rpm moins ivh dhcp ونشوفوا اللي عندنا dhcp كي نورمالمون تنانستاليو باش نشوف نورمالمون تنانستاليو هذا dhcp تيري 4 ما كنانستاليوش هذا الليب وما كنانستاليوش هذا الكوموند كنانستاليو هذا dhcp تيري 4 دونك غادي نكتبوا 4 ونكملوا الكوموند يا اما كدير الكوموند بحال هكا انا حتى لقاش دخلت حتى الباكيج سينو راه كدير rpm moins ivh وكتعطي الشومه مثلا انت كدير سلاش mnt سلاش ldvd سلاش باكيج سلاش عاد باش كتكتب dhcp تيري 4 غنديرو اونطري ونتسناو الباكيج يتانستالا باكيج dhcp مانتونون نكونو انستاليناه دابا نعاودو نفيريفيو ديك لا كوموند ديال rpm moins q dhcp ها هو طلع لنا هنايا دونك دابا dhcp راه مانستالي الكيستيون الثانيه قال لك اجوتي لي طوندي سويفون يعني هاد لي طوندي غادي ناجوتيوهم شنو كاين عندنا في هاد لي طوندي عندنا الديغي دبي والديغي ماكسيمال والادريس ريزو والسيرفر دي ان اس 1 والدي ان اس 2 والباسريل وخاصنا سميتها لي طوندي ما عطاش لنا البروف ولكن قال لنا باللي لي طوندي غنخدموا ب 10 غنخدموا من 192 168.10 حتى ل بوين 254 ولا المهم من بوين 10 حتى بوين 254 باش غادي نكونفيغوريو هادشي خاصنا ندخلوا لواحد لو شومان نورمالمون هو etc dhcp/dhcpd.conf يعني كنحلوا هذا الفيشي وي /etc/dhcp/dhcpd.conf فاش كنحلوا هذا الفيشي عندنا هنايا dhcp سيرفر كونفيغوراسيون فايل قال لك هنا نورمالمون تيكون خاوي وهنايا قال لك شوف دخل لهذا الشومان باش تاخذ منه ليكزامبل شنو غتكتب هذه او كاو ما عرفتيش شنو غتكتب ما حنايا غادي جو بونس نكتبوا داكشي كامل ماشي مشكل غنمسحوا هادشي كامل وغنبداو نكتبوا غنديروا سابنيت ونعطيو لادريس الريزو اللي هي 192.168.1.0 ونعطيو نيت ماسك
يونس وي يونس دير هذيك الميثود، دير الميثود ديال تكوبي من الفيشي الاخر، واحد كاين اللي ما عارفش فهمتي. دير هذيك نكوبي دخلت في الفيشي يا يونس. داكو قلت زعما احسن نكتبوه ماشي لا مشكل. لا، كاين اللي ما عارفش وخاصو يعرف فهمتي. هذيك الفيشي الاخر احسن يا يونس، يعني صافي سامبلي في الوقت وداكشي. صافي غنديرو في s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. أنا je suis contre هاد القضية اللي بغيتو ديرو. Il vaut mieux, d'accord, il vaut mieux تكتبوه في لو ديبي. دونك كاينين دي جون اللي ما عمرهم ما داروا لو تي بي، سي لا بروميير فوا، d'accord. Donc أنا à mon avis, pour la première fois, d'accord, vous allez l'écrire, le saisir. Lorsque vous terminez à Younes, qu'est-ce que vous allez faire? Donc tu désinstalles DHCP, tu vas le réinstaller ou tu la méthode de la copie. d'accord monsieur. Donc déroulez les deux méthodes. Pourquoi? Parce que au niveau de l'examen, d'accord, donc question professionnelle, vous allez utiliser la deuxième méthode, la copie, l'exemple, d'accord. Mais en même temps, comme l'examen. L'examen, il faut comprendre le fichier de configuration. Donc pour le comprendre, au moins vous allez le saisir. Vraiment que le champ, à quoi sert? D'accord? Alors qu'il y a deux contraintes. La contrainte de l'examen, d'accord? C'est-à-dire la meilleure méthode pour l'examen, c'est écrire le fichier de configuration. Mais au niveau de l'entreprise, lorsque vous travaillez dans une entreprise, c'est très simple, copier-coller, vous allez modifier les paramètres, terminé. D'accord? Donc, la question, vous allez le faire en deux étapes, en deux fois. La première, vous allez saisir le fichier de configuration de l'étendue, d'accord? Si ça marche, terminé, vous allez désinstaller le DHCP, vous allez le réinstaller et vous allez utiliser la méthode de copier-coller. Voilà, continue. داكور مسيو. دونك غندخلوا لهاد الفيشي نكونفيغوريو وغادي نمسحوا كلشي اللي كاين هنايا وغنبداو نكريو في لي طوندي ديالنا. اول حاجه كنحطوها كنديروا سابنيت، كنحطوا لادريس ريزون نيت ماسك، كنحطوا الماسك. ابري كنديروا واحد لاكولاد ما عرفتش فين كاينه. وي ها هما. ابري كنحلوا لاكولاد بحال هكا كنديروا اونطري. كتكون عندنا هنايا اكولاد محلوله من هنا ولا فان ديال لي طوندي خاصنا نسدو باكولاد دونك بحال هكا. ودابا غادي نبداو نكريو نديرو رينج وغنعطيو لي طوندي اللي بغينا مثلا 192 168.1.10. حنا عطينا 10 دونك البروميير بيريفيريك اللي غادي تكونيكتا باغ دي اتش سي بي غادي ياخذ لادريس بوين 10، الدوزيام غياخذ بوين 11 انسي دو سويت تبقى غادي حتى ل 192 168.1. نقدروا نديروا بزاف، نقدروا نديروا مثلا من هنا من بوين 10 حتى لبوين 40 ونديروا ثاني رانج من بوين 50 مثلا حتى لبوين 100 ونديروا اكسكلوزيون نديروا اللي بغينا داكشي على حساب. وحنا هنا نديروا حتى 254 حتى الاخر ادريس بوين فيرغول ما عرفتش فين كاينه. وي هاي بوين فيرغول اونطري. من بعد نديروا لوبسيون ديال الروتور. لوبسيون ديال الروتور اللي غادي نعطيوها الباسريل اللي هو 292 168.1.1. اوبسيون روتر 192.168.1.1 ونديرو بوين فيرغول. غنعطيو لوبسيون ديال سابنيت ماسك. اوبسيون سابنيت ماسك. هذا الماسك اللي غادي يكون مع كل ادريس غادي ياخذها كل بيريفيريك 55.055.0.0 بوين فيرغول.
غادي نعطيو لوبسيون ديال الدومين نيم سيرفر option domain name server وغنعطيو 192 نو نعاود نفيريفي 192 دي ان اس 1 192 168 1 جوج و دي ان اس جوج 8.8.8.8 يعني 192.168.1.2 وهنا كنديرو فيرغول هنا كنديرو فيرغول كنكتبو الثانيه 8.8.8.8 وكنديرو بوين فيرغول وكنديرو اونطري هنا عطينا الدي ان اس 1 والدي ان اس جوج باغ ديفو كيعرف بلي هاد الاول الدي ان اس 1 الثاني الدي ان اس جوج ومن بعد كنعطيو ديفولت ليز تايم اللي هي ديفولت ليز تايم اللي هي الديغي ماكسيموم وكنعطيو الماكس ليز ديفولت ليز تايم اللي هي الديغي دباي وكنعطيو الماكسيموم اللي هو ماكس ليز تايم قبيله حسبناها ديفولت خلط ديفولت قبيله حسبنا المهم في الديغ دبي غنعطيو 24 ساعه 24 اور كيفاش كنحسبوها كنضربوها فوق 60 وديك الريزلت اللي خرجت لنا كنعاودو تاني نضربوها فوق 60 باش نحولها للسكوند دونك النتيجه ديريكتومون هي هادي 86400 يعني هنايا غنكتبوها بالسكوند نكتبو 86400 86400 نديرو بوين فيرغول ونهبطو ونديرو الماكس ليز تايم الميم اوبيراسيون 48 ساعه غادي نضربوها في 60 غتعطينا هي 2880 نعاودو نضربوها في 60 غتعطينا 172800 172800 بوين فيرغول صافي دابا غادي نكونو سالينا نكون حطينا كلشي تاعنا هو هذا كنكونو سالينا نديرو ايشاب دو بوين وريسكيو اوكي ونديرو سيرفيس دي اش سي بي دي ريستارت هاد البروبليم هذا كان كيطلع ليا دي اش سي بي دي ريستارت خصنا نفيريفيو واش عندنا شي بروبليم شوفها في الفيشي نسيت شي بوين فيرغول ولا شي حاجه وي غنحاول نفيريفيو الفيشي شنو فيه وي دير دي اش سي بي دي ماشي دي اش سي بي فاش كتكتب لا كوموند راه دي اش سي بي دي اللي درت واقيلا نشوف دي اش سي بي دي ريستارت Donc, affichez le fichier. Oui, monsieur. D'accord. Domaine, حيد واحد E من domaine. En anglais, on n'utilise pas le E. Oui. Donc ça, c'est la difficulté de... D'accord? La difficulté de l'Unix, d'accord? Domaine sans E.
Donc, la pratique, c'est très simple. Donc, vous allez faire copier-coller. Les questions théoriques, même si vous faites, je sais pas, par exemple, question théorique, lorsque vous mettez le E, donc c'est pas un problème, d'accord? Mais la pratique, c'est un problème. Vas-y, enregistrez, redémarre. D'abord, مزيان. C'est bon, c'était juste la lettre E. D'accord, continue maintenant. Maintenant, configure la machine cliente, d'accord, en tant que client DHCP. افون تقدروا تفيريفي واش دي اش سي بي خدام مزيان بواحد لا كوموند سيرفيس دي اش سي بي دي ستاتي. هنايا كيطرى لي واحد البروبليم هو اللي كنت قلت لكم، يعني غادي نديرو هنايا if config وغنديرو ديك الانترفاس اللي عندنا ديال الماشين فيرتوال، وندير لها داون نطيحوها باش تطفى، ونعاودو ريستارتيو السيرفيس دي اش سي بي وندخلو ستاتي. مانتونو هو خدام، شفتوه كتطلع لك هنا اكتيفي وما كاين حتى شي ايرور. دابا غنمشيو او طونك كليون، غندخلو بوين ندخلو للتيرمينال، غادي نفيريفيو بلا كوموند اف كونفيغ عندنا الاو ان اس 33 نفس البروبليم قلت لكم في هذه، دونك غنطيحوها من دابا باش ما نلقاوش داك المشكل. هذا المشكل كيوقع لي انا، رديت البال للدراري بزاف في الكلاس ما كيطراش لهم هذا البروبليم، كيطرى لي انا حيت عندي شي ماشين فيرتوال ما عرفت منين جبتها. config 0 down config ENS 33 ديجا عندنا لادريس 1.3. دونك دابا غادي نموديفيو لو فيشي EFCFG تيري ENS 33، يعني غادي نديرو vim /etc /sysconfig /network script /EFCFG ENS 33. اوكي، شنو غنموديفي في هذا الفيشي؟ غادي نبدلو البوت بروتو من ستاتيك لدي اش سي بي. دي اش سي بي نديرو ايشاب هكا اوريتيو هذاك دي اش سي بي اوريتيو، وغادي نديرو سيرفيس دي اش سيرفيس نيتورك ريستارت. وغادي نعاودو نفيريفيو بلا كوموند اف config ENS 33 وغنلقاو باللي خدا البروميير ادريس 192.168.1.10 اللي عطيناه من دي اش سي بي من السيرفر. داكور، دابا كلشي مزيان. نقدروا نمشيو نعاودو نموديفيو دي اش سي بي، نعاودو نمسحو بدا دي اش سي بي ونعاودو نموديفيو بلا ميثود الثانيه. لا كوموند باش كنديزانستاليو هي -e rpm -e، يعني غادي نديرو rpm دونك قبل ما دير لا كوموند، وي مزيان. دونك s'il vous plaît تسنى نعطيكم quelques commandes, d'accord, vous mettez s'il vous plaît. Donc, je vais vous envoyer des commandes donc au niveau de Windows pour libérer le bail. On utilise config ipconfig /release. Au niveau pour renouveler le bail, d'accord, c'est DHCP/renew. Donc la même chose au niveau de Linux, des clients Linux. Donc on a la commande.
Donc, en tant que DH client, DH client, moins R, d'accord, le nom de la carte réseau. Il permet de libérer le bail. Par exemple, DH client, moins R, ENS33. Qu'est-ce qu'il va faire la machine cliente? Il va libérer le bail. C'est l'équivalent d'un ipconfig/release. Pour renouveler le bail, c'est DH client ENS33. D'accord? Alors, je vais vous envoyer les commandes. Bien sûr, chat. Donc, libérer, je vais écrire juste la commande. Donc, libérer le bail. Et celui-là, renouveler le bail. Donc, deux commandes qui seront exécutées en tant qu'administrateur. Allez, je vais les partager avec vous. Comment afficher la liste des baux? D'accord? Au niveau du serveur. Comment on va vérifier, afficher, d'accord, les machines, les adresses déjà attribuées? D'accord? Voir les baux, ce qu'on appelle les baux. Le pluriel de le bail. Donc, il y a le fichier /var/lib /dacp/dacpd.lises. Donc, vous utilisez la commande Kate donc, pour lire ce fichier-là. Et vous allez voir quelles sont les machines qui ont eu l'adresse IP à partir du serveur DHCP, tout simplement. Donc, comme les deux commandes, à essayer s'il vous plaît. Younes, oui, je vais vous envoyer les commandes sur le chat, d'accord? Oui. S'il vous plaît, à essayer. Donc, tu passes à la machine cliente. Tu es dans la machine cliente? أنا دابا في la machine cliente. D'accord. Tu utilises la commande DH client -R ENS33. La machine, est-ce qu'il a pris l'adresse? Oui. Oui, ENS33, il a pris l'adresse. Donc, DHC client -R ENS33. La carte réseau, ENS33. Donc, il permet de libérer le bail. Ah oui. Donc, juste après, tu mets fconfig. C'est l'équivalent de l'ipconfig/release. Ifconfig, d'accord, il n'a pas l'adresse finaya. Si c'est pas normalement, il doit. خاصنا نديرو سيرفيس نيتورك ريستارت. Non, بلاش. لا. Normalement, non. نجدد DH client .ns3. Donc, c'est l'équivalent de l'ipconfig/release. D'accord. Tu mets DH client ENS33. Donc, je ne sais pas pourquoi il n'a pas accepté ça. Est-ce que juste pour renouveler ou la renew? Donc, oui. ENS33. Mais normalement, -R, c'est pour libérer le bail. D'accord, vérifie maintenant. On va faire indice. Non, donc, on doit vérifier ça après, d'accord? Mais normalement, dans les commandes, au niveau du serveur, tu passes au niveau du serveur, s'il vous plaît. Donc, tu utilises la commande 4 /var/lib. Donc, là, il nous affiche quelles sont les adresses IP attribuées. D'accord, les baux, ce qu'on appelle les baux. Oui. ديزاكتيفي DHCP من VMware. Donc, la plage qu'il a créée, d'accord, la plage qu'il a créée, c'est 192.168.1. Donc, il est correct. Oui, continue. 4/var/lib. lib. Oui. Est-ce qu'il est vide? Tu mets /DHCP. /DHCP. DHCP ou la DHCPD? Alors, vous utilisez DHCP /DHCPD.lise.
دير دي بوان دير دي اس سي بي تي بوان ليز relation. Non. دي اس سي بي دي سلاش دي اس سي بي دي بوان ليز تسنى دي اس عاد اس سي بي حق ليز. جو بونس كو لا كاين شي بروبليم في الصوت ما عرفتش واش انا اللي عندي بروبليم ولا. Donc, essayez de voir s'il vous plaît. C'est slash var, d'accord? Oui. Slash lib, slash DHCP. Donc, c'est DHCPD. Oui. D'accord. Donc, vas-y, point lises. OK, point lises. Validé. Validé aussi. Mais on voit rien. Donc, je pense qu'il est. J'ai un problème. L'écran il est figé, non? عندك يتقطع وقيلا من عندك المشكل. من عندي أنا. Donc, نشوف l'image, le bureau il est stable, il est fixe. غير عندي ياك. D'accord, دابا مزيان, oui. Vas-y, valide entrée. Oui. Est-ce qu'il a affiché les adresses IP? Oui, affiche ça aussi. Si bien عندي أنا باقي. D'accord, voilà, le 1.10, le 1.11. شكون اللي عنده خد le 1.11? La machine qui a eu le 1.11. Le 1.11 ça خدتها بلاتي. Est-ce que c'est la même machine? Non, E8. E8, c'est la même. Oui, c'est la même machine. C'est la même machine. D'accord. Donc c'est bon. Donc essayez de prendre les commandes, d'accord, qui peuvent vous aider. Donc c'est bon, maintenant tu fais l'opération. Tu désinstalles DHCP, tu le réinstalles. Mais cette fois-ci, le fichier de configuration à partir du copier-coller. D'accord? Oui, monsieur. Vas-y, continue. غير زب شوية باش يقدنا الوقت. واخا. rpm-1 DHCP باش نديزانستاليو الباكيج. دابا مشى لنا دي اش سي بي ديزانستاليناه. ورني غنعاودو نفيريفيو ب rpm -q DHCP not installed. دابا نعاودو نانستاليو rpm-evh DHCP /4. دونك حنا انستالينا دي اش سي بي. دابا غادي نمشيو لداك لو شومان اللي قالوا لنا قبل. غنديرو في سلاش نمشيو حنا لو شومان ديالنا /etc/dhcp/dhcp d.conf. غندخلو غناخدو هاد لو شومان نديرو ليه كوبي وغنخرجو من الفيشي وغنديرو في ونديرو كول لداك الشومان باس وندخلو. دونك ها هو الفيشي نتاعنا. الفيشي عندنا فيه بزاف ديال الحوايج اللي نقدروا نخدموا بهم. دونك حنا نقدروا هنا اللي بغيتي تكري مثلا ها هي واحده هنايا خدامه مزيان. كاين اللي بغيتي تاخذ شي اكسكليزيون بحال هادي اكسكليزيون. دونك كل حاجه كيحطوها لك. هاي واحد الاكسكليزيون. هما لي زيكسكليزيون كيكونوا بحال هكا. كل حاجه كيفاش كيحطوها. دونك حنا غنمشيو ناخذوا شي وحده اللي تكون بحال هادي. دونك ناخذوا هادي ناخذوها من هنا حتى لهنا نديروا لها كوبي ونديروا كونترول زد كونترول زد ونرجعوا للفيشي اونطري نمسحوا هادشي كامل ونديروا باست. ودابا غادي نعدلوا عليه بحال هكا. دونك غنجيو لهنايا غنديروا 192.168.1.10 ونجيو هنا نديروا بوان زيرو. بوان زيرو هنا يمشي بوان 10. هنا فين غنديروا بوان 10.
192.168.1.10 حتى ل 192.168.1.254. دونك في الدومين نيم سيرفر غنعطيوه دومين نيم سيرفر غنعطيوه لادريس 192.168.1.2 واقيلا جوبونس نسيت بوان جوج نديرو فيرغول ونعطيوه 8.8.8.8. غنجيو لهنا ما قالش لنا نعطيو النون ديال الدي ان اس، ما قالش نعطيو الدومين نيم. دونك غنمسحوا هذه كامله، يا اما كنمسحوها ولا كنجيو لهنا وكنديروا هاشتاغ بحال هكا واقيلا. اوبسيون ديال الروتور غنعطيو 192.168.1.1 والبرودكاست هي الادريس الاخرى 192.168.1.255. وهادو غنعاودو ثاني ناخذوا هادوك اللي خدمنا بهم قبيله. دونك 86,400 و 172,800. 86,400 و 172,800. دابا نكونو سالينا نديرو ايشاب دو بوين رايت كيو نفورسيو اوكي سيرفيس دي اش سي بي ريستارت not found. داكوغ دابا مزيان غنديرو سيرفيس دي اش سي بي ستاتي نخدم مكان نديرو سيرفيس سيرفيس وورد ريستارت config ENS 33 وهي واحد الادريس نتاع من السيرفر. دابا غادي ندوزو للكيستيون 13 اجوتي لي طوندي سويفون. غناجوتي واحد لي طوندي لا لي طوندي اجوتينا وي كونفيغوري لو كليون اون طون كو دي اش سي بي راه كونفيغورينا خدا لادريس نتاعو. دونك دابا جاوبنا على هادشي كامل. غندوز دابا لديغنيير كيستيون اجوتي دو ديسك دور دو 20 جيجا شاكان اي كريي افيك ان رايد واحد. قبل ما غناجوتيو هادشي اول حاجه غنديروها نمشيو نخدمو عليها في ماشين سيرفر. غنديرو cd/home/server غنديرو clear. دابا غادي جو بونس غنكونو سالينا من هاد الماشين كليون نقدر نطفيوها من بعد. المهم وهاد الماشين غادي ناجوتيو لها واحد جوج لي ديسك دور بحال كما كناجوتيو السي دي. كتمشي للسيتينغز كتجي كدير اد كتجي لهنايا كدير نيكست ديسك دور 20 جيجا ساكن نيكست غنخليو 20 فينيش. غنعاود ندير واحد اخر نيكست 20 فينيش اوكي. غادي نروديماريو الماشين روبوت
باش تقراو لنا لي ديسك دور اللي اجوتيناهم. سوبر يوزر سيرفر واحد سوبر يوزر سيرفر واحد، وغادي نديرو اف ديسك باش نفيريفيو موان ال. اف ديسك موان ال كتعطينا كاع لي ديسك ديال اللي داخلين. دونك باغ ديفو باش نكبر هادي شويه. باغ ديفو عندنا الاولى اس دي ا، يعني هو الديسك ديال ا اللي ما انستالين فيه، اللي فيه 3 تاع لي بارتيسيون اس دي ا 1 ا 2 ا 3 واللي ما انستالي فيه السيستيم. هذا ما كنقيسوش، هذا الا قسناه يقدر يطرا شي بروبليم، ماشي يقدر غير يطرا لنا بروبليم في السيستيم. وحنا خدمنا بهذا، هذا هو اللي يلاه اجوتينا فيه 20 جيجا اس دي بي ولا اس دي سي. دونك حنا دابا اجوتينا جوج تاع لي ديسك دير. الكيستيون شنو فيها؟ قال لك اجوتي 2 ديسك دير ديال 20 جيجا هكا، كل واحد تكون فيه 20 اي كريي ان رايد 1. كيفاش غنكريو رايد 1؟ خاصنا بعدا لي ديسك خاصنا نخرجوا منهم لي بارتيسيون، يعني غادي ندخلوا الاف ديسك سلاش، غادي ندخلوا الاف ديسك وغادي نديروا سلاش ديف سلاش اس دي بي. نبداو بي هو الاول. من بعد الا بغينا نشوفوا الهيلب كنديروا ام باش نشوفوا شنو هما لي كوموند اللي نقدروا نخدموا بهم. باش نديروا واحد البارتيسيون غنديروا ان نوفو بارتيسيون، كريو واحد نيو بارتيسيون. اوكي، كيقول لك واش بغيتها بريماري ولا اكستنتد. ديجا كنا خدمنا واحد ليكزارسيس اللي قسمنا واحد الديسك ديال 3 بارتيسيون بريماري ولا مع جوج والاخرى اكستنتد. دابا غادي نخدموا غير بريماري. دونك غنديروا بي، هو بار ديفو كياخذ بي يعني طاير على اونطري. اليوزين ديفولت ريبونس بي البارتيسيون نمبر، يعني هذا واش بغيتي تسميه اس دي بي 1 ولا اس دي بي 2 ولا هو بار ديفو غيكون 1 تلقاش هو الاول. غنخليوه قال لك الفيرست سيكتور، يعني السيكتور غيبدا لنا من 2048 باغ ديفو يبدا من 2048. نخليوه اوكي. هنا غنعطيو الفالور شحال بغينا في هذا الديسك ديال. حنا بغينا فيه 20 جيجا باغيناه كامل. كون كانت مثلا فيه 30 وبغينا 20 غنديرو بليس ونكتبو هنا 20 ونديرو جيجا ماجيسكيل ونديرو اونطري. هو اوتوماتيكمون ياخذ بليس، ياخذ منه 20 جيجا. هو اصلا فيه 20 جيجا وحنا بغينا 20 جيجا، راه كتبينا هنايا. قال لك غادي يبدا من 2000. دابا نورمالمون عندنا واحد الكاباسيتي من 2048 حتى لهنايا، حتى لهاد المهم هاد العدد هذا. الا عطينا اونطري باغ ديفو غياخذ لنا هاد العدد نيشان، يعني غياخذ داكشي اللي كاين في الديسك ديال كامل. يعني حنا نديرو اونطري، حنا كرينا البارتيسيون. دابا هاد البارتيسيون غادي نستعملوها في واحد السيستيم رايد، يعني ما خصناش نخليوها بلاش. غنديرو هكا شونج بارتيسيون بونس بي واقيلا بي برانت طابل بي، لا ماشي بي فيريفي في ماشي في ما عرفتش شنو هي. انا وحده باش كنجبدو الطابل ديال
تي شونج بارتيسيون اي دي بي شمن شيفر كان شمن الفابي كنستعملوا باش باش نشوفوا الطابلو نتاع الطابلو اللي نقدروا ناخذوا في السيستم ديال الفيشي. زعما واش غادي نديروا دي اف ولا اف دي ولا غنديروا 83 ديال لينكس؟ كنديروا تي. لا تي الا درنا غادي نشونجيو، حنا ما بغيناش نشونجيو، بغينا افيشير طابلو. كدير لا كوموند ls blk. نو كتاخذ غير واحد من هادو، كاين واحد من هادو بلاتي. فيريفي البارتيسيون طابل واش ليست ديال بارتيسيون برانت ديموني بلاتي ليست ناون هما بارتيسيون تايبس دير ال ليست ديال بارتيسيون. Non, qu'est-ce que vous voulez faire? Vous voulez changer le type? وي بغيت نشوفوا لي تيب بعدا اللي كاينين عاد باش كناجيتيهم. D'accord. دونك باغ ديفو كيكون 83 لينكس. يعني دابا هاد البارتيسيون اللي كرينا في اللي كرينا في الديسك دير خدات لنا 83 باغ ديفو كتكون لينكس. حنا شنو بغينا لينكس رايد اوتو. يعني كنديروا بي كنديروا لا ماشي بي كنديروا دي، وهنا كيقول لك الكود بليكساديسيمال، يعني هو هذا اللي ناخذو اف دي، يعني غنكتبوا اف دي. من بعد غيقول لنا change type of partition من لينكس تو لينكس رايد اوتو. يعني دابا ولا عندنا التايب ديال بارتيسيون لينكس رايد اوتو، ما بقاش لينكس. من بعد غنديروا دبليو باش نونجستريو ونكيتيو. من بعد غنديروا اف ديس كندخلوا سلاش ديف اس دي سي ميم اوبيراسيون ان بارتيسيون، نخليو ديفولت واحد، ناخذو بار ديفو تما، ناخذو كاباسيتي كامله 20 جيجا، ونديرو دي وغادي نديرو اف دي تا هو درنا فيه نفس الخدمه، وغنديرو اورايت باش نكيتيو. حنا دابا كرينا جوج لي ديسك ديال حولنا لهم البارتيسيون ديالهم من لينكس، من تايب لينكس حتى تايب لينكس رايد. دابا غادي ندوزو لهاد لي تايب كنفيريفيهم في الاول واش داخلين، يعني واحد الكوموند باش نفيريفيو. نورمالمون ما داخلينش، ولكن غنديرو الكوموند كنديرو ام دي ا دي ام ام دي ا دي ام اسباس موان او ماجيسكيل، وكنديرو سلاش ديف سلاش اس دي. يا اما نفيريفيو كل وحده بوحده، يا اما نديرو بحال هكا حيت عندهم نفس الرقم. عندهم نفس الرقم يعني غادي نديرو بجوج بهم واحد وواحد، يعني غادي نديرو اس دي من بي حتى للسي وغنسدوها وغنعطيهم واحد. ها هو يعني ما دخل حتى شي رايد. يعني دابا شنو غادي نديرو؟ غنكريوهم في واحد لو نيفو رايد. غنديرو ام دي ا دي ام تيري تيري كرييت سلاش ديف سلاش ام دي 0 ولا ام دي 1، نسميو ام دي 1 تيري تيري، ونديرو ليفل ايكال رايد واحد. هنا فين كتعطيه واش بغيتي رايد واحد ولا رايد 0 ولا رايد 5. تيري تيري رايد تيري ديفايسز ايكالا، وهنا كتعطي شحال من ديسك دير داخل. دابا نورمال في هاد لوبيراسيون حنا عندنا في هاد الحاله دخلنا جوج لي ديسك ديال، كون كانوا ثلاثه غنكتبوا ثلاثه. دابا حنا دخلنا غير جوج، يعني جوج واخدين بارتيسيون من هنا وبارتيسيون من هنا، يعني نعطيوه جوج سلاش ديف سلاش، وهنا كتعطيه لي ديسك ديال شكون هما اس دي، وغنحلو دوك المعقوفات باش نجمعوهم بجوج بي تيري سي ونسدوها ونعطيوها وحده. دونك هادي هي الكوموند باش تنخدمو طالا اونطري data start and design. عرفت شنو هو البروبليم اللي عطانا؟ المهم هنا نديرو ايكغيك. نورمالمون غادي تيطلعوك تيقول لك واش المهم كدير ايكغيك، قال لك كونتيني كرييتين اري كتقول ايكغيك يعني يس. اوكي دونك ها هو التكريه لينا.
باش غادي نعرفوا واش التكريه غادي نفيريفيو بلا كوموند lsblk. دونك ها هي لا كوموند lsblk، هو الاس دي ا اللي ديجا عندنا انستالي فيه هنا في البارتيسيون الاولى فيها البوت المهم داكشي ما راه باين. اس دي بي هي الديسكتور الثاني اللي كرينا فيه جوج بارتيسيون اس دي بي 1 مكريه في ام دي 1 اللي درنا الرايد 1 هو دخلنا في الرايد 1، والاس دي سي كرينا في هذا البارتيسيون ام دي 1 حتى هي الرايد 1. دابا غتبقى لنا وحده هي المونتاج. نديرو المونتاج كيفاش غادي نمونطيهم، يعني قبل ما نمونطيهم خاصنا نفورماتيو الام دي 1. قبل المونتاج ديما كيكون الفورماتاج mkfs بوان ext 4 وغادي نعطيو الشومان ديالها سلاش ديف سلاش md1 اونطري. دونك دابا غادي نديرو المونتاج. قبل ما نديرو المونتاج كنكريو واحد الدوسي، نكريو شي دوسي نديرو mkdir ونديرو سلاش سي ما عرفتش شنو نسميو شي حاجه مهم سلاش مونتاج. نعم تي ار اي ديجا واقيلا عندنا هاد الدوسي ما عرفتش mkdir صافي سلاش تي ار اي ماجيسكيل ما كاينش. وغادي نمونطيو. كيفاش غنمونطيو؟ نديرو مونت سلاش ديف سلاش md1 سلاش تي ار اي ماجيسكيل اونطري. دونك هاهي تمونطات لينا. نفيريفيو نفيريفيو بالدي اس دي اف ماشي دي اس دي اف، ولا بغينا نفيريفيو بالجيجا كنديرو دي اف موان اش باش يعطينا الكاباسيتي بجيجا. دونك ها هو ديف ام دي 1 تي ار اي ها هو فيه 20 جيجا. علاش عطانا نهار 20 جيجا؟ وحنا عندنا جوج لي ديسك دير فيهم 20 جيجا حيت الرايد تياخذ ميرورين كيدير العمليه تاع الميرورين بحال قلتي ميرور فهمتي بحال شي مرآة، يعني كيدير جوج لي ديسك دير واحد كيخزن والاخر كيدير الكوبي لداكشي اللي كاين في الاول. يعني حنا دابا خدامين غير بواحد لي ديسك دير اللي هو 20، ولكن لوجيكمون عندنا جوج لي ديسك دير. صافي هنا نكونوا سالينا التي بي ديالنا.